وسام نصر طبعًا هي الحقيقة بتجري لقاء مع السيد وزير القوى وده العاملة، بتحاول تاخد فخلونا نتابعه حقها في ونرجع هذا ليكم مرة تانية. الاستحقاق الدستوري عشان تضيف للعملية الدستورية وتحقيق النجاحات على مستوى مجلس النواب أو المجالس النيابية كلها. فاللي احنا شايفينه واللي احنا بندعو ليه المواطن ان هو يكون متواجد ويدلي برأيه دون أي ضغوط من أي حد. هو رأيه احنا ده اللي احنا عايزينه. احنا عايزين رأي المواطن يعبر عن احتياج الشارع ورغبة الشارع، هو عايز مين. هو ده اللي احنا بنبحث عنه في هذه المرحلة. بعض المواطنين كانوا خايفين من النزول للإدلاء بأصواتهم بسبب جائحة كورونا يعني، لكن أنا يعني حضرتك بعد نزولك والتصويت في اللجنة، حضرتك شايف الإجراءات الاحترازية كافية أو في داعي لخوف المواطنين؟ هو يعني احنا عايزين طبعا، احنا شايفين ما حدث في المرحلة الأولى على مستوى الدول الأوروبية والدول الخارجية وما حدث في الدولة المصرية. متهيألي أن الدولة المصرية قدرت بكل الإجراءات الاحترازية اللي خدتها خلال الموجة الأولى إنها تحقق نجاحات بالأرقام اللي كانت موجودة. واحنا طبعا في الدول الأوروبية دلوقتي أصبحت الأرقام كبيرة وهم بيعتبروا أن دي بالنسبة لهم موجة تانية، لكن احنا قادرين على أن احنا نكرر ما تم إحداثه وفعله في المرحلة الأولى، وأن يبقى عندنا حرص داخلي مننا احنا كمان قبل ما حد يقول لك البسي كمامه او اعملي كذا او اعملي كذا، يبقى الحرص ده جوايا انا، عشان احنا محتاجين ان احنا نحافظ على بعض كلنا. فمتهيألي ان يعني احنا لو ما نبص كده حوالينا كلنا لابسين كمامات، اذا ده امر حيوي، وده زي ما بيقول مش تحمي نفسك بس، احمي نفسك واحمي غيرك. شايف ازاي مشاركة العمال في الفترة؟ أهم الملفات اللي هتطرحها القوى العاملة على البرلمان الجديد؟ هي طبعا خليني اكمل معاها الجزء بتاع الانتخابات وبعد كده اجاوب على الاسئله. اتفضلي، كنت عايز تقولي حاجه. نعم، يعني مشاركة المسؤولين من قطاع القوى العاملة، حضرتك شايف هل قاموا بواجبهم الوطني على أتم وجه أو هناك بعض التقصير، أو طبعا هم نزلوا وأدلوا بأصواتهم؟ لا، احنا طبعا في العمليه الانتخابيه بنعمل متابعه من خلال مديريات القوى العامله. احنا عندنا في كل محافظه مديريه للقوى العامله. المديريات اللي في المحافظات اللي فيها انتخابات النهارده، المديريات بتتابع المنشآت والعمال عشان يبقى في عمل دعم للعمال ان هم وتسهيل للعمال ان هم يطلبوا باصواتهم، وده بيبقى بالحوار والنقاش مع اصحاب الاعمال، وده بالفعل يعني بيسير على اكمل وجه من خلال العمليه الانتخابيه في المحافظات اللي بيتم فيها النهارده من خلال مديريات القوى العامله في المحافظات.